السلام عليكم. اليوم جيتكم ب dessert à la fraise. نروحو نبداو الوصفة على بركة الله. هنايا عندنا la pâte feuilletée تاعنا، نفتحوها، نديروها متوسطه، ما نديروهاش رقيقه، ونقطعوها كمثلثات باش يكونوا كامل شابين الحبات تاعنا. ومن بعد نروحو نوجدو صفار بيضة مع شوية نسكافيه، ونبداو ندهنو الطبقة الاولى، ونديرو شوية sucre vanillé من الفوق، ونزيدو الطبقة الثانية وندهنوها ثاني، وندخلوهم كامل في الفوق حتى يتحمروا لنا bien. نروحو نوجدو la crème تاعنا. عندنا 500 غرام تاع la mascarpone، وعندنا 220 غرام تاع كريمة الطبخ، وعندنا شوية vanille. انا استخدمت ال liquide، بصح نتوما تقدروا تستخدموا la poudre. ونزيدو من بعدها 100 غرام تاع sucre glace. نخلطوا كامل المكونات مع بعضهم حتى تدي شوية وقت، بصح نتوما اصبروا عليها شوية، minimum هكاك 5 دقائق تخرج لكم هكا une crème. نتوما تقدروا تستخدموا اي جبن ما يكونش مالح. هكا وجدوا المثلثات تاعنا، انا فتحتهم على زوج، ونروحوا نزينوهم ب la crème. انا زينتهم بالطريقة هذه ودرتها من الفوق شوية la fraise، وكما راح تشوفوا في الاخير انا زينتها من الفوق بشوية sucre glace. ان شاء الله تنال اعجابكم الوصفه، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم. السلام عليكم.